Ok, salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Donc la dernière fois كنا درنا بريم قلت لكم كاين واحد الباك في الكود. اوكي بيان سور كاين واحد الباك باسكو في هنا كما تشوفوا ici كاين واحد السيكل دونك كاين واحد جوج. اوكي وكاين من جوج لربعة وكاين واحد لربعة دونك هذا خصو ما ياخدوش دونك انا ما شفتوش كاع العام اللي فات دونك توجور افيك ستريس زعما اللي يكون عندك بزاف د الخدمه تقدر تصايب كلشي هو هذاك ولا تقدر تسكل شي حاجه بون ما عليناش دونك كيما تنشوفوا هنا راه الا درنا هذا ودرنا ابخي سا ودرنا سا وزدنا لوطخ اللي هو واحد ثلاثة واحد ربعة هذا الا زدنا هذا تيتكريا هاد السيكل دونك سي ان بروبليم دونك بوغ ريغلي هاد لو بروبليم راه غنقول لكم دابا نوريكم لو كود بوغ فوا. Donc ce qu'il faut prendre c'est ça, ça et ça. Donc comme la liste là. Donc je fais le code pour régler le problème. Donc il faut prendre un dos, il faut pas prendre ça. Donc parce qu'il crée واحد الباك. Donc ici ok. Donc قلبت على الكود الفيرسيون فينال اللي كنت درت لقيتها donc c'est ça la version finale. Bon, j'ai dû modifier la version finale quelque chose parce que نخدمو راه كنت ندير debugging. اوكي نحيد هادشي كامل حتى لقيت كومون فين كان البروبليم. دونك كما كنا قلنا دونك هنا في الالغوريثم دو بريم سي سا لوردر دو غراف سي سا الريزولتا لونسومبل ديال هادوك لي زارك اللي غناخدو دونك اللي هي ديك اف اللي كاينه في الالغوريثم. قلنا سا سي لو لونغور ديال هاد اف ديال هاد الريزولتا اللي هي اف نيت وزدت هنا البوا مينيمال باش نحسب داك البوا مينيمال. اوكي دونك ici بدلت درت كالوك كما قلت لكم ديجا في الفيديو اللي سبق درنا كالوك هادي عطينا اوردر سي سا كومبيان دو 200 اللي عندنا و سيز اوف انت كما تعرفوا ديجا كالوك غتعمر هاد لا طابل افيك دي زيرو دونك يعني بون tous les sommets ne sont pas marqués donc غيكون عندنا داكشي دي زيرو comme ça. اوكي دونك اون فوا يكون عندك ام دي زيرو في لارك سورتون هاد لا طابل غنحطو فيها هادوك لي زارك سورتون دونك غنمشيو نقلبو على لي زارك سورتون دونك باغ اكزومبل ملي غنبداو من السومي الاولى ملي غنبداو ايسي دونك اون فوا شيرشي لي زارك سورتون غنعطينا هذا السومي شنو هما لي زارك سورتون ولا لي زاريت سورتون هو هذا وهذا دونك جو في شيرشي هادو donc à partir de la matrice d'adjacence une fois trouvé اش غندير غنتريهم غناخد selon le poids غناخد شكون اللي عنده البوا صغير فيغ دونك ناخدو هذا هو الصغير ناخدو هذا هو الثاني وهذا هو الثالث و جو في شوازير لو برومي دونك هنا تنحطو dernier sommet marqué علاش تنديرو هاد dernier sommet marqué je vais expliquer après donc ملي نديرو هاد ديرنيي سومي ابري اللي هي الغاسين موانزا حيت حنا غنعطيو باغ كونفونسيون من واحد حتى لان وهنا بوغ لي طابل غنبقاو نستوكيو من زيرو حتى لان موانزا ولا بغيتي تخدم من واحد حتى لان هنا غتبقى تزيد واحد تبقى تزيد واحد في لي طاي ديال شاك طابل غتبقى تزيد واحد دونك باش تقدر تخدم بواحد وتخلي ديك لاكاز اللي فيها لانديس زيرو ما تبقاش تستعملها كاع دونك سي كوم سا واحد الكونفونسيون مي نبقاو مع داكشي اللي قرينا ديجا اللي هو انك تبقى تخدم من زيرو حتى لان موان زان فوالا اون فوا داك الغاسين ولا داك الغاسين هو غاسين موان زان غنرجعوه لزيرو غنمشيو نقولو راه ماركي دونك يعني غنمشيو لديك البروميير كاس نحطو فيها ان c'est-à-dire ديك ل 1 راه ça fait partie de ce graphe donc هادي دابا ça fait partie de ce graphe donc une fois تكون عندنا هذيك ل 1 في ce graphe ce qu'on va faire c'est de tant que داك نوميرو tant que نشوفو غير هذا اوكي دونك نخليو هذا ابار كاع اوكي حيت غيكون عندنا توجور ديفيرون دو زيرو هاد نوميرو دارك sortant غيكون نوميرو ديفيرون دو زيرو parce qu'on va trouver هنا des arcs sortants et on va les trouver ici. Donc cette condition on peut l'éliminer. Okay?
Donc c'est quoi la condition importante هنا c'est ça la condition importante, c'est que il nous faut au moins ناخدو n moins 1 arrête ou là n moins 1 arc. Ok, ça dépend du type de graphe. هنا قلت لكم c'est la fonction qui va trier داكشي donc غترييه من الصغير للكبير. Donc selon هذاك le poids. Donc شوفوا هاد la fonction comment ça marche. Donc c'est mieux تخدم بهاد la fonction دير لك خدمه بلا ما تمشي عاوتاني تامبليمونتي نتا شي حاجه كويك سورت ولا شي حاجه كوم سا. دونك ابري ملي غترجع لينا هاد لا فونكسيون هاد لا فونكسيون ملي كنا درنا لابيل راه هي اش تدير تمشي تتقلب كنا تتقلب على دوك لي زارك سورتون كاملين ابارتيغ دو لا ماتريس دادجاسونس. تنشوفوا لي زارك سورتونت ابارتيغ دو ديرني سومي ماركي وغنشرح pourquoi dernier sommet marqué. Donc par exemple هادي il va chercher هادو. Donc à partir de la matrice d'adjacence après ça ملي نعطيو غترجع هذا ترجع هذا ترجع هذا. Donc c'est-à-dire هادوك les arcs sortants. Donc ils vont être stockés في هاد la table les je passe par adresse. Donc je passe par adresse c'est-à-dire غنبقى نبدل le contenu ديالو à partir de la fonction. OK, donc نجيو هاد البارتي. donc تنشوفوا c'est ça ce que j'ai ajouté. donc في هاد البارتي تنشوفوا est-ce que on répond à la prendre. Donc et donc avec somme y moins 1 ça veut dire ne fait pas partie du sous-graphe OK. et le sommet par exemple ملي نبداو من 1 donc غيكون عندنا par exemple في الاول y. donc هذيك y نيت حيت الاول فيهم هو هذا اللي عنده لو بوا 1. دونك غتكون هذيك y غتكون فيها جوج ما كايناش في السوغراف باسكو السوغراف كاين فيه غير لو سومي 1. وغادي بويسكو ما كاينش في السوغراف اون فا اجوتي هذا كوم ارك هو الاول هو هنا. دونك ملي نمشيو عاوتاني نديرو دويره اخرى دونك غيكون عندنا في داك لاطابل ديال ارك سورتون غيكون عندنا هذا وهذا وهذا. اوكي بلس هذا. دونك اون فوا غنديرو تريي غنلقاو سي سا الصغير فيهم. اوكي باسكو حيدنا هذا تيتحيد اوتوماتيكمون حيت عندنا سا سي ديجا سا في بارتي دو سو غراف. دونك غناخدو هذا غنلقاو بلي هذا راه عاوتاني راه نو في با بارتي دو سو غراف. دونك هذا نو في با بارتي دو سو غراف كاينه هنا وكاينه في ديك لا فونكسيون ارك سورتون تاعي. دونك هنا هاد ام جديد كوم سا زيرو c'est-à-dire بلي داك الجي نو في با بارتي دو سو غراف. اوكي دونك سي سا. نمشيو لوطر. دونك دابا اون فوا الا كانت هذيك السومي ليكستريميتي فينال الا كانت نو في با بارتي دو سو غراف راه خصنا نماركيوها ونقولوا راه في بارتي دو سو غراف. سوا غتماركي ب 1 سوا غتماركي بهذا الكونتوني بلس 1 باش تشوف لوردر. الا بغيتي تعرف لوردر افيك لاكيل tu as marqué لي سومي غترجع لهاد ام راه غتلقى كل لانديس كوريسبوندون لكل سومي غتلقى فيه سي كوا لوردر ديال المارك فوقاش درتي المارك لهاديك السومي واش الاولى واش الثانيه واش الثالثه واش كانت الرابعه واش كانت الخامسه. اوكي المهم الا كانت نو في با بارتي دو سوغراف تدير اجوتي تدير لها لاجو سميتو تدير لاجو لهاديك ريزولطا سيتادير لونسومبل اف اللي كاين في الالغوريثم. وهنا عندك البوا مينيمال اش تدير له خصك تزيد في داك لو بوا بويسك اجوتيتي هاد لارك خصك تشوف داك البوا ديالو تزيدو هنا في البوا مينيمال. دونك سي سا اون فوا دير تزيد هاد الاف كلشي غيكون خدام. دونك هادي اللي زدنا في هاد سميتو. وبالنسبه ل ابري سا تنديرو هاد سوبريمي دي بي. دابا ملي وصلت لهاد سوبريمي دي بي غنشرح سي كوا لو رول ديال هاد دي اس ام اللي هي ديرني سومي ماركي. بون تجي ملي تاجوتي هاد لاخ لهنا غتمشي تمسح خصك تمسح غتمسحو حيت سي ديجا اجوتي سميتو الاف ولا الريزولطا. دونك صافي ما عندنا ما نديرو به خصنا نحيدوه. دونك هنا تجي باش تحيد غدير واحد الالغوريثم وصافي تقلب انت كومون فيغ بوغ اليميني الاول. انا اش درت هنا كوبي جو بونس وي درت كوبي
كرييت واحد طابل تومبورير دي زارك، وداك الطابل سيدو طاي موان زان، نقصت. اوكي، نقصت واحد وجيت ديك كوبيت من واحد حتى للطاي موان زان وصافي، نقصت في هاد النومبر، حيت هاد النومبر دارك سورتون سي اون فاريابل جلوبال. اوكي، جلوبال بوغ هاد لي فونكسيون من هنا لتحت سي جلوبال اليوم. دونك tu peux mettre تدير الباساج ديال هاد النومبر اون بارامتر، مي انا درت جلوبال غير بوغ باش ما نديرش بزاف لي بارامتر انسي دي سويت. اوكي، وهنا تدير ديك فري ارك سورتون. دونك تدير فري ارك سورتون هذا حيت صافي درنا الكوبي، تنمسحو داك اللي خدمنا فيه به افون وتنخدمو بالاخر، تنخدمو دابا باس طومبورير باش الميموار حتى هي ما تعمرش. و فوالا تجي تلقى بلي راه غيرجعو، ملي غترجع ديك الطومبورير راه غنستوكي عاوتاني نيت في ارك سورتون، ونخدم بهاد ارك سورتون عاوتاني نشوف. دونك يعني اش تيوقع؟ دونك ملي في الاول كاع في البدايه غيكون عندي ان هو ديرنيو سومي ماركي ياك، غنأجوتي هذا ارك سورتون، هذا ارك سورتون دو ان، هذا ارك سورتون دو ان ولا اريت. المهم ملي نأجوتي هادشي كامل غنمشي ندير تريي. ملي نتريي هذه هي اللي غتكون الاولى. دونك جو في شوازير، جو في اجوتي لداك السوغراف. دونك دابا عندي في السوغراف عندي سومي 1 وعندي 2 ها هما هنا. اوكي، ملي يكون عندي هاد لي دو سومي في السوغراف صافي تنحيد هاد الارك، صافي ما عندي ما ندير بها، راه ديجا اجوتي. غنمشي غيبقى عندي هذا، لا هذا وهذا غيبقاو عندي في داك ارك سورتون. اش غندير؟ غنمشي ديرنيو سومي ماركي غنبدلها بايكريك هادي، سي سا ديرنيو سومي ماركي. غنجي غنقلب على هادوك لي سكسيسور ديال هادوك لي زارك سورتون منها هذا وهذا وتنأجوتيهم حتى هما. ملي نأجوتي سا وسا دابا راه عندي في ارك سورتون فيه هذا وفيه هذا وفيه هذا وفيه هذا، أربعة لي زارك. دونك دابا غنتريوهم حتى هما، غنلقاو سي سا لو مينيموم فيهم. جو في اجوتي هذا سميتو، جو في اجوتي هاد لارك للسوغراف. ملي ناجوتيه تنشوف تنقول بان هاد السومي هي ديرنيي سومي ماركي، وتنحيد هذا من داك ارك سورتون وتنمشي تناجوتي عاوتاني. اجوتي هذا سي ديجا كاين مي غيتاجوتا، مي نو ما يتاجوتاش باسكو علاش ما يتاجوتاش؟ حيت غنلقاو بلي هاد ان سي ديجا ماركي. اوكي، دونك ما غيتاجوتاش، هادي ديجا كاينه في السوغراف. دونك اش غيتاجوتا؟ غيتاجوتا هذا هذا وهذا على هادوك اللي ديجا كاينين. تنتري عاوتاني اشاك فوا جو شوازي. دونك هادي سا جو لو رول في ديك الميموار، دونك باش ما تبقاش اشاك فوا تقلب على لي زارك سورتون من هنا ومن هنا ومن هنا. تدير شويه د الاوبتيميزاسيون، تتشوف بانه اشاك فوا ملي اجوتي هذا السوغراف صافي غنحيدوه هو ونخلي هادو واشاك وابخي ناجوتيه. دونك هاد الشيء غير اناليز ولا الالغوريثم، راه تقدر اونكور اوبتيميزي كاع الالغوريثم اللي درنا هنا الا فكرتي مزيان وشفتي فين تيضيع الوقت ملي تدير الران هذيك الالغوريثم. بون المهم ما عليناش دابا غير نفهمو كومون فيغ لامبليمونطاسيون صافي. دونك اون فوا غتمسح هادي، غتمسح داك الديبي داك الاول. دونك داك الاول اللي اجوتينا ولا واحد لاخر كي ان سيكل. اوكي، كي ان سيكل. دابا ملي ناجوتيو كاع هادوك اللي فالابل، دونك غناجوتي هذا ناجوتي هذا ناجوتي هذا، غيجي لو رول. دونك غيجي دابا خصني ناجوتي هذا. ملي غناجوتي هذا غيتكريا ليا السيكل. دونك جو في اجوتي واحد. دونك هذا الا كانت هاد السومي، حيت هذه اللي غتكون السومي ديالني سومي ماركي، غنمشي لهنا غتكون هذه هي ايكريك ديال هاد لارك. اوكي، ملي نبغي ناجوتي هذا تنشوف بعدا واش هذا ديرني سومي ماركي واش ما كايناش في ديك السوغراف. سي سا لو رول ديال هادشي كامل، هادشي اللي زدنا سي سا، هادشي اللي تيريغلي ديك الباك. عندنا واحد بروبليم في الكود سي سا، خصنا اشاك فوا نتيستيو. ملي تكون عندك هادي ايكال شي حاجه ديفيرون دو زيرو، المهم نقولو ديفيرون دو زيرو، تماك راه سا فو دير بلي داك الارك يلكري ان سيركل، وخصك ان سيكل، وخصك تحيدو حتى هو، حيت هو الصغير فيهم كاع وتيكري السيكل. دونك خاصنا نحيدو. هذا غيكون صغير في هذا وفي هذا وفي هذا، نو هذا ديجا اجوتي، غيكون صغير في هذا في هذا في هذا وفي هذا. دونك
خصنا نحيدو هذا باش نمشيو ناجوتيو لوطخ. شكون لوطخ؟ هو هذا اللي عنده 3 حتى هو. دونك هذا غيتحيد حتى هو بهاد البارتي سوبريم. ما غندخلوش لهاد البارتي، غنجيو ديريكتومون غنسوبريميوه وغنمشيو لو سويفو. سي كوم سا مارش الالغوريثم. تو بو تدير البوز اوكي، ستوبي هادشي. اوكي دونك بريم وتشوف في الكود كومون سا مارش، تعاود امبليمونتيه كوم سا باش تستافد. دونك انا ما بغيتش نعطي الكود غير باش انك امبليمونتي داكشي وتعرف كل حاجه اش تدير. اوكي دونك سي سامبل. ولا بغيتي تخدم هادشي بالجافا راه تو بو لو فير بالجافا. غير لو بروبليم عندك لي بوينتور كومون فيغ ليكويفالون تاع لي بوينتور في الجافا. اوكي و سي بلس بلس encore tu peux faire et Python bien sûr. Donc bon courage tout le monde. هنا في الفان اش تنديرو لافيشاج. كنافيشي ديك سميتها ديك لاربا. سي با اون لاربا نيت مي تنافيشي غير لي زارك ولي زاريت دو لاربا مينيمال وتنافيشي البوان. دونك كيما قلت هذا هو الفيرسيون فينال حيت فيه لو بوا مينيمال. وملي تدير هادشي تجي تافيشي تقدر الى عندك انت. دونك هذا حنا خدامين هنا بلي نومبر، خدامين من 1 حتى ل ان. دونك غنافيشيو هذيك من 1 حتى ل ان. دونك سي سا نشوفو كيما قلت لكم run نديرو run. دونك هكا comme ça. Donc comme on voit ici c'est le même résultat, je l'espère. Donc عندنا 1 2 عندنا 2 4 عندنا 4 3 عندنا 2 5 وعندنا 5 6. اوكي هما هادو اللي كاينين نيت هنا. سي سا لا ربغ دو بوان مينيمال. دونك سي سا. دونك جيسبر كو الكونت سميتو هاد الفيديو دار سميتو تصحيح سميتو سكون في الفيديو الاخر هذيك الباك. دونك ونتمنى يكون نفعكم بشي حاجه. دونك ما تبخلوش علينا بواحد جيم سبسكرايب وكومونتير شي حاجه. دونك واحد الراي ديالكم دونك des améliorations, proposer des améliorations. Moi j'essaye de faire mon mieux على حسب داك لو طول اللي عندي. دونك تندير على حسب داك لو طون تندير داكشي اللي قاد عليا. انا نقدر نصايب هادشي افيك انيماسيون ديال باوربوينت مي جو بونس لي جون اللي تيقراو تيوري غراف سون كابابل انهم يصبروا ويقراو كوم سا ويتبعوا مع شي اكسبليكاسيون كوم سا. دونك يعني انك دير لهم انيماسيون جو بونس سي ميو هو يهز هادشي ويشد النيت ويعاود الفيديو كوم سا بقى ينط داكشي بشويه بشويه وراه غايفهم. دونك ليسونسيال هو ان الكونتوني يكون تيحل البروبليم سي با كومون اون لو بريزونت. و بيان سور ملي كل وقت نصايبوا الانيماسيون راه غنصايبوها بيان سور. دونك ما تبخلوش علينا بجيم سبسكرايب اي بارطاجي افيك فوز امي. بون كوراج tout le monde. Bon courage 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 tout le monde. Bon courage.